السلام عليكم ورحمة بكم في بي تي بي فابور. اليوم غادي نشوفو لا فورماسيون الثاني اللي كنديرو في البي او ان. اليوم وصلنا للفيديو رقم 11 اللي هو الفيديو الثاني في لا سيمين. ديجا شفنا لا سيمين بصفة عامة، اليوم غادي ندويو على لا سيمين ايزولي. فأول حاجة خصك تعرف بأن لا سيمين ايزولي كتكون مربعة ولا كتكون مستطيلة على حساب الشكل ديال البوطو. كيف ما هاد الحالة هادي اللي عندنا هنا في هاد ليكزارسيس هذا، البوطو عندنا كاري مربع، يعني حتى هاد لا سيمين هادي ضروري خصها تخرج مربعة. يعني بحال هنا البوطو خرج فيه 20 على 20، دونك حتى هاديك لا سيمين خصها تكون فيها 20 على 20. عندنا هنا ان سير كتساوي 0.166 ميغا نيوتن، ديما حاول تركز على الميغا نيوتن باش تخدم. بالنسبه لهاد ان سير هادي اللي هي جي بلس كي لي شارج بيرمانون زائد لي شارج فاريابل اللي شفنا في لا ديستونس شارج. عندك هنا اف سي 28 25 ميغا باسكال اللي متعلقه هادي بالبيطون، يعني لا ليميت ماكسيمال ديال البيطون في واحد لو طون ديال 28 جور. وعندك هنا اف 400 يعني ميغا باسكال هادي ديال الحديد، يعني كاين عندنا الحديد ديال 500 ديال 400، حنا نخدمو هنا ديال 400 طاديرونس. عندك هادي الفيزيوراسيون بريجوديسيابل، هادي على حساب لوكا ديال هداك الحديد، يعني فاش غادي تخدموه، يعني هنا عطاونا الفيزيوراسيون بريجوديسيابل. وعندك هنا سيغما سول 0.2 ميغا باسكال. وعندك هنا لي زيفور نورمال ان يو 0.23 ميغا نيوتن. واخا بالنسبه كيف ما قلنا لهاد التمارين هادو ديال البيطون ارمي اللي متعلقين لا بالبوط ولا بالسلم ولا بالبودر، يعني كنتبعو واحد لورغانيغرام. بالنسبه لهاد لورغانيغرام هذا، فاول حاجه اللي كنحسبو اللي هي اس اللي هي كتكون بالمتر كاري، واخا اللي هي ان سير على سيغما سول. يعني الا جيتي تشوف هنا ان سير شحال عطاو فيها 0.166 هي هادي، و سيغما سول 0.2 هي هادي، شنو كتعطي 0.83. وما تنساش متر كاري. ابري فاش كتحسب هاد اس هادي كدوز لهاد المرحله اللي تحت لا سيمين ايزو، يعني خصك تحسب ا مع هاد بي. بالنسبه لهاد ا و بي خصهم يكونوا كبر من هاد القيم هادو اللي هما جذر مربع ديال اس مضروب في ا على بي. بالنسبه لهاد ا و بي هادو فهادو لي ديمونسيون ديال البوطو، يعني هادي ا وهادي بي. واخا دونك الا جيتي تشوف هنا اس هي 0.183، هي 0.183. وإلا بالنسبة لأ مع بي 0.2 على 0.2 كتعطيك 0.93 تقريبا، ولكن حنايا كنخدمو المضاعفات ديال الخمسة، يعني غادي نديرو 0.95 متر. فحنايا شنو قلنا في الأول؟ علاش هنايا في الأول قلت ليكم بلي إلا كان عندك البوطو كاري يعني كتبقى تخدم بسميتو. علاش قلت لكم هاد النوطة هادي؟ باش كتنقص عليك الخدمة. بحال دابا هنا حسبنا ا صافي لا داعي اننا نحسبو بي، دونك كدير ا كتساوي بي. فاش كنكونو هنايا كنخدمو على الفراياج ديال هاد لاساميل هادي، الا خدمتي واحد لاناب انفيريور بلا ما تعاود تخدم لاناب سوبيريور حيت غتكون قدا. واخا يعني نتايا بحال قول كتخدم غير على واحد، غير على حاجه وحده، يعني ما كتمشي بحال غادي مع ا صافي كتخدم على ا، كتخدمها في ليطا ليميت اولتيم وكتخدمها في ليطا ليميت سيرفيس، بارك عليك بلا ما تعاودش دوز لاناب الاخرى. علاش؟ حيت لا سيمين كاري غادي يكونوا بحال بحال. كيف ما قلت لكم هنايا ا غادي تساوي بي، يعني بي حتى 0.95 متر. بالنسبه فاش كتحسب ا و بي كدوز للدي. شنو هي الدي؟ الدي سوبيريور ديال هاد الجوج، يعني ديال ا كبيره ناقص ا صغيره وعاود بي كبيره ناقص بي صغيره كلشي على 4، يعني كتشوف شكون هي الكبيره بهادو. بما ان عندنا لا سيمين كاري دونك راه قد خصنا نشوفو حنايا وحده فيهم، يعني كنخدمو حنا على ديال ا. الا خدمتي عاوتاني حتى على ديال بي تعطيك حتى 0.2، يعني عندك ا ناقص ا صغيره كتساوي على 4 كتساوي 0.95 ناقص 0.2 على 4 اللي كيساوي 0.2 متر. من بعد ما كنخدمو هاد دي هادي كندوزو لاش اللي كتساوي دي زائد 0.05 اللي هي هادي، يعني دي عندك هنا 0.2 زائد 0.05 كتساوي 0.25. دابا نتايا فاش كتوصل لهاد المرحلة خصك تقارن هاد سيغما سول مع سيغما ادميسيبل. الا لقيتي سيغما سول صغير من سيغما ادميسيبل كتكمل الخدمة. نفترضوا انك لقيتي
لقيتيها كبر، يعني خصك ترجع لهاديك ا و بي ياك، وخصك تزيد في لي ديمونسيون ديالهم، يعني خصك تزيد واحد 5 سنتيم 5 سنتيم، ولا المهم على حساب، ولا 10 سنتيم 10 سنتيم. علاش؟ حيت يعني فاش كناخدو هاد ا و بي كيقولك انا بي اكبر او يساوي، يعني راك انت اللي كتحكم في ديك القيمه د ا، يعني راه ممكن لك انك تزيدها. يعني فاش كتزيد هادوك لي ديمونسيون كتعاود تحسب هاديك سيغما سول ياك، وكتشوف واش خرجت لك كبر صغير من سيغما ادميسيبل، عاد كتكمل الخدمه ديالك. يعني فاش كتوصل لهاد المرحله هادي اللي شنو هي سيغما سول، شنو كتساوي؟ ان سير زائد البوا سوميل على لا سيرفاس سوميل. واخا بالنسبه لان سير راه غادي تكون عندنا، بالنسبه للبوا سوميل شنو هو البوا سوميل؟ يعني بحال كتقول الطور في العرض ياك، الطور في العرض في الارتفاع مضروب في البوا فوليميك ديال البيتون ارمي اللي هو 0.025 ميغا نيوتن. واخا هي الطول في العرض في الارتفاع 0.025 ميغا نيوتن، هذا هو البوا سوميل. اما بالنسبه لا سيرفاس سوميل راه باينه، يعني ا فوا بي الطول في العرض في الطول. واخا يعني غادي تجي لهنا نحسبوها بالنسبه لان سي 0.66، بالنسبه لسوميل كاري دونك غتكون عندك 0.95 مضروبه 0.95 مضروبه في اش 0.25 مضروبه في هادي اللي هي 0.025 ميغا نيوتن مقسوم على سيرفاس سوميل اللي هي 0.95 مضروبه 0.95. هادشي كامل كيعطيك 0.19، وهاد 0.19 غير سيغما ادميسيبل عندنا فيها 0.2 دون لا سوميل اي فيريفي، يعني ستاب ما عندناش فيها المشكل. دابا غادي ندوزو للكالكول ديال لاسيي. يعني فاش كتوصل لهاد المرحله هادي ديال الكالكول د لاسيي، يعني انا قلت لك شنو عندك قول بحال غادي تخدم على 4 ديال العلاقات. يعني غتخدم على ناب اللي غاديه مع بي في ليطا ليميت سيرفيس وفي ليطا ليميت يوتيوب، وتخدم عاوتاني على ناب اللي غاديه مع ا في ليطا ليميت يوتيوب وفي ليطا ليميت سيرفيس. ولكن حنا فاش كتكون عندك واحد لا سوميل كاري ما كتخدمش على جوج ديال لي ناب، كتخدم غير على ناب وحده. واخا يعني اما غادي نختاروا هادي نختاروا هادو، يعني داكشي النتائج غادي يخرجوا بحال بحال. يعني نتايا ما غاديش تخدم على هادو في ليطا ليميت سيرفيس وفي اليوتيوب، غادي يكونوا بحال بحال. دونك هنايا الا جيتي تشوف بحال دابا هادي في باش غادي نبداو هنا باليوتيوب، بحال جيتي هنا تبدا في اليوتيوب، شنو هما المجاهيل اللي عندك في هاد العلاقه؟ بالنسبه لان او راه ديال لي زيفور نورمال، عندك بي كبيره، عندك بي صغيره، عندك 8، عندك دي، عندك هاد اف اس او هادي ديال الكونترانت ديال الحديد هادي ما عندكش، ولكن انت خصك تحسبها. شنو كتساوي؟ راه شرحتها المره اللي فاتت في الفيديو، كتساوي اف او على غاما اس. بالنسبه لاف او قلنا هي الحديد باش خدام، وقلنا غاما اس راه كوفيسيون هذاك 1.15 كوفيسيون سيكوريتي ديال لاسي. واخا يعني اول حاجه خصك تحسب عدد اف اس او اللي هي اف او على غاما اس اللي هي 400 على 1.15 كتساوي 347.82 ميغا باسكال. دونك دابا هاد العلاقه هادي راه كامله عندنا. واخا يعني غادي نمشيو لهنا وغادي نعوضو. يعني عندك ان او كتساوي ا، ديزولا انا راه خدمت بهاد الجوج اللي تحت، ان او كتساوي ا ناقص ا صغيره هي 0.23 ان او هي هادي 0.95 في لي ديمونسيون ديال ا بي و 0.2 في لي ديمونسيون ديال البوطو. واخا مقسومه على 8 كاينه في القاعده 0.2 اللي هي دي. واخا مضروب في اف اس او، اف اس او كتجيبها لهنا كتحطها، شنو كتلقى؟ كتلقى 3.1 سنتيمتر كاري. يعني هاد لا سيكسيون ديال الحديد ديما خصك تلقاها بالسنتيمتر كاري، نتمنى يكون مفهوم. دابا خدمنا هادي في اليوتيوب، ندوزو نخدموها في السيرفيس. هنايا في السيرفيس شنو اللي عندك مجهول؟ عندك انسر، عندك ا، عندك ا صغيره، عندك 8، عندك دي مجهوله، عندك هاد سيغما اس تي. بالنسبه لهاد سيغما اس تي هادي ديال الحديد في ليطا ليميت سيرفيس، هادي كتكون متعلقه بالفيزيواسيون كي دايره، واش فيزيواسيون بريجوديسيابل ولا تري بريجوديسيابل. واخا يعني حنا في الفيزيواسيون هنا شنو عطاونا فيزيواسيون بريجوديسيابل. دونك الغولاسيون ديالها هي هادي، هي لانفيريو ديال 2 على 3 اف او 110 جذر مربع ديال ان مضروب في اف تي 28. فشنو هما المجاهيل اللي عندنا هنايا؟ حنا عندنا اف تي 28 هادي ديال التاكسيون ديال البيطون
ياك خصك تحسبها بوحدة. وعندك هاديك ان، قلنا ديك ان متعلقة بالحديد باش راك خدام، واش ان كتساوي واحد بالنسبة للوطا ديال او دي بالنسبة لليس، ولا 1.6 بالنسبة للوطا ديال كبر من 6، ولا 1.3 أقل من 6. كيف ما كتشوفوا هنا في لي سوميل كنديرو لي ديمونسيون تقريبا من 8 للفوق، يعني غادي نخدمو بالهوطا ديال راس اللي كبر من 6، يعني هذيك ان ديما غالبا كتساوي 1.6. اما بالنسبه لهاد اف تي 28 فهذا راه غادي تحسبها علاقه ديال الربعين اللي كتساوي 0.6 زائد 0.06 اف سي 28، و اف سي 28 25 ميجا باسكال. دونك في الاخر غادي تلقى فيها 2.1. مزيان، غادي تجي لهنا غادي تعوض 2 على 3 اف او فيها 400 غتحسبها، وعندك 110 ياك جي ضرب مربع ديال ان كيف ما قلنا علاش اختارينا 1.6 مضروب في اف تي 28 اللي كتساوي 1.2. فاش غادي تحسب هادي وتحسب هادي، هادي تلقى فيها 266.67، والاخرى غادي تلقى فيها 192.8. بالنسبه لهنا قالك لانفيريور، فاش تقول لانفيريور ما بين واحد جوج يعني الصغيره فيهم اللي هي هادي اللي هي 192.8 ميجا باسكال. دابا حنا هنايا المعطيات كاملهم عندنا، دونك غادي نجيو لهنا ونخدمو عليها. بالنسبه لان سال 0.166 لي ديمونسيون هما راه باينين، عندك 8 مضروب 0.2 اللي هي ديال دي مضروب في هاد السيغما اس تي هادي اللي هي 192.8، هادشي كامل كيساوي 4.036 سنتيمتر كاري اللي غادي نلقاو في هادي بالنسبه ليطا ليميت سيرفيس. فانت من بعد ما كتحسب في ليطا ليميت سيرفيس وكتعاود تحسب في لي زيطا ليميت التيم، كتشوف شناهي القيمه اللي كبيره فيها. كيف ما كتشوف في ليطا ليميت التيم شحال خرجت لك، خرجت لك 3.1، وفي ليطا ليميت سيرفيس خرجت لك 4.36. بالنسبه ل 4.36 هي اللي غادي نخدموا عليها حيت هي اللي كبيره. فانت غادي تمشي تقلب في هذاك الطابلو ديال الحديد على شي قيمه تكون كبر منها، واخا يعني هنايا فاش قلبت القيمه اللي لقيت اللي هي 4.52، يعني لقيت 4.52 ياك يعني فيها تقريبا 4 ديال القضبان، يعني 4 ديال لي بار، يعني عندك فيها 4 ديال لي بار ديال 12. واخا يعني غادي تاخد 4 ديال لي ناب ديال 12 بالنسبه لا ناب انفيريور، وعاوتاني تاخد 4 ديال لي ناب بالنسبه لا ناب سوبيريور.